انا من الموصل. الاخ من الموصل، خلينا نسمع. اهلا وسهلا بك. الاخ من الموصل يريد يقرا قصيدة للبصره. البصرة ناس طيبين. ايه، وبصراحة يعني احنا اجينا هنا عبالك احنا بالموصل. لا، وانت بالموصل، انت ابن العراق. محافظتك. على راسي، على راسي. هاي القصيدة، هاي القصيدة العمر القرغلي شاعر الموصل. يلا. اذا شفت زلمة بريحه الشط، واذا شفته شهم وزنوده سمرة، واذا شفته بالحكي ما يغلط، تاكد هذا عروجه بصره. الله الله. ابن البصرة لازم اسمه ينخط، ووحده من الاثنين يصير قدره، لو على الراس عقال ينحط، لو على الراس عقال ينحط، لو بالمحبس يصير شذره. توارد اكو بي ويا النباتات، توارد اكو بي ويا النباتات، تلقاه جذعة جوزي وروحه خضرة. الما يعرفه رايح يلتبس بيه، من بعيد يبين كأنه شجرة. البصيرة والبصر بالبصرة موجود، لذلك عدها بالتحليل خبره. نعم. اسمع صفقة، اسمع.